الحمد لله. الحمد لله الذي خلق الإنسان وأحسن إليه وجعل له امرأة وسلطها عليه تأكل كده وتلطم خده وتلعن أباه وجده، تسيء إليه إذا أحسن إليها وتقابله بالقسوة إذا أشفق عليها. عيشه معها معدوم الراحة. ألا فمن كان عازبا فليحمد الله، ومن كان متزوجا فليكثر شكواه إلى الله. ترى المتزوجين في أغلال من حديد وهم وكرب شديد، نهارهم عتيد وليلهم يشيب منه الوليد. نهارهم حيارى وليلهم سكارى، وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. فكم من عازب كان كثير المال مستور الحال ظاهر الجمال، فلما تزوج قل ماله وكشف حاله وتغير جماله، وصار في الشعر من أمثاله. كشف الشيب من رأسي إلى قدمي، فيا راغبا في لذة النكاح سوف تهرب من أول ساعة الأفراح. فمن أول الخطبة ينصبون لك النصب ويجمعون لك الهم والتعب، حتى إذا جاء وقت الزفاف أدخلوها بين النساء إليك تذاب، وأدخلوا خازوق المصروف من ورائك، فتبيت تلك الليلة في عيش رغيد ولم تدري أن وراءك العذاب الشديد. وأتتك حماتك وانقطعت لذاتك، وأتتك بالنسوان وقالت هات البن والدخان، فإن قلت لا عندي لا قليل ولا كثير قالت استدين يا قليل التدبير. ثم يشكوك إلى القاضي وأنت غير راضي، ويلزمونك الكسوة ويقولون هي لها رضوة، وأنت مسكين ذو فاقة لا تملك جمل ولا ناقة. وقال الله وإياكم شر النساء وكيدهن، وجنبنا متاعبهن وتنكيدهن. أقول قولي هذا واستغفر الله